هنا من نوصل للمحكمة شو نسوي؟ اخفف السرعة مالتي لان عندي مطب وعندي باب مالت محكمة. عندي هنا راح يصير شنو؟ اكثريتهم راح ياخذون الجانب الوسط. اخفف لان عندي مطب باي. عند اكثريتهم هنا ياخذون الجانب الوسط واليسار. شو يسوون؟ يستديرون لان عندي استداره. فانا دائما شو اسوي؟ ما اخذ الجانب لا اليسار ولا الوسط، احاول اخذ الايمن على مود ابتعد من عندهم، لان هم عندهم استداره، فبالاستداره شوية يتاخرون، لانه تعرفين هيك الى ان شوية هاي ذول ال side المقابلهم ينطيهم مجال، فحتى لا اخر نفسي اخذ ال side الايمن واطلع. لكن اتحذر لان هاي اليوم عطله، بس بايام الاعتيادية شلون راح يكون؟ راح يكون تاكسيات توقف، راح يكون ناس واقفة، الناس اللي تعبر، سيارات واقفة، فانا ايش اسوي؟ اتحذر من عندها. اخفف السرعة مالتي لان جايني شنو؟ معبر، مطب، استداره، اخليها ببالي.